أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. فلما وضعتها قالت قالت رب قالت رب إني وضعتها أنثى. والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت. وليس الذكر كالأنثى. وليس الذكر والكل لا، وليس الذكر كالأنثى. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. وإني سميتها سميتها بتشديد. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وانتهى نباتا حسنا وكفلها زكريا. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. فت- فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها فتقبلها ربها بقبول حسن حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفل وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها. ऐसा आपकी आवाज कट रही है। अब आवाज ठीक आ रही है। जी अब आ रही है। فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. فتقبل فتقبلها رب فتقبلها رب فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها
نباتا حسنا وكفلها زكريا وكفلها زكريا زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا وجد عندها رزقا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله قالت هو من عند قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب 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 दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها وإني سميتها مريم فإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها فساك وعدك فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا وكفلها فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها
نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا. قال يا مريم أنى لك هذا. قالت هو من عند الله. قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.